ودكم تقرروا على جهاز لوحي من آبل يعني آيباد، فخليني أقول لكم الآبل آيباد إير 2020 كامل التفاصيل والمراجعة حقته، ومنها بتقرروا بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وفي هذا الفيديو بتكلم عن الآيباد إير نسخة 2020. حصل على تصميم جديد كليا وصار مشابه لتصميم الآيباد برو، خصوصا في الحواف السميكة، وبشكل عام الآيباد إير يعطي شعور أنه النسخة المخففة من الآيباد برو يظل أقوى في الخصائص من الآيباد العادي. من ناحية جودة التصنيع فالآيباد إير مصنوع من الألمنيوم بالكامل، ونفس مواد التصنيع اللي استخدمت فيه قابلة لإعادة التدوير بنسبة 100% حسب كلام آبل. والواجهة الأمامية أكثرها شاشة ومغطاة بطبقة زجاجية. سماكة الآيباد 6.1 ملم، ووزنه بحدود 458 جرام، يعني تقريبا نص كيلو لنسخة الواي فاي. ونسخة LTE أثقل بجرامين بس، يعني هالجرامين لا تحطوها بخاطركم. الشاشة 10.9 إنش بدقة 2360 في 1640 من نوع IPS، مسماها الليكويد ريتينا ديسبلاي. تيجي بكثافة 264 بكسل لكل إنش، ومستوى سطوعها يصل لل 500 نتس. طبعا مستوى السطوع اللي هو مقدار الإضاءة اللي تعطيك إياها الشاشة على أساس تواجه الإضاءة اللي موجودة عندكم في الغرف، أو حتى يمديكم تستخدموا الآيباد مع أشعة الشمس، ف 500 نتس تعتبر جيدة جدا. الحواف صارت أنحف من الجيل السابق، وتردد الشاشة 60 هرتز، ويعتبر منطقي على الإمكانيات اللي يقدمها هالايباد. قلم الآبل بنسل مدعوم ولكن بالجيل الثاني، ويعطي مدة تأخر قليلة أثناء الاستخدام. القلم نفسه يدعم البلوتوث، وطريقة اقترانه سهلة وبسيطة. عموما بشكل عام القلم راح يثري تجربة الاستخدام سواء للرسامين أو للطلاب أو حتى في الأعمال، ولكن هو استثمار عالي، ما هو برخيص القلم حق آبل بالجيل الثاني، فيبي لكم تشوفوا هل بالفعل بتستفيدوا منه أو لا. تختاروا إكسسوار بسيط من أحد الشركات الأخرى اللي يؤدي نوعا ما غرض الكتابة، ولكن مو كامل إمكانيات القلم. الآيباد إير يمديكم تشبكوا عليه فارة ولوحة مفاتيح بالبلوتوث، وبرضه متوافق مع لوحة المفاتيح حقت آبل ماجيك كيبورد واللي سبق وصدرت، اللي حتعطيكم كيبورد باكلت وتاتش باد برضه اللي هي مساحة الفارة، بالإضافة لمنفذ إضافي USB Type C في غلاف الذكي نفسه. ويصير ساعتها عندكم منفذ لشحن الآيباد ومنفذ لاستخدام الآيباد مع إكسسوارات. لكن سعر نفس الماجيك كيبورد غالي شوي، تقريبا ب 1549 ريال وقت ما سويت هالفيديو، وأمامكم العملات الأخرى أيضا. المعالج في الآيباد إير هو A14 بايونيك بمعمارية 64 بت. المعالج يعتبر قوي جدا ويمكنكم من إنجاز الكثير من المهام بدون تعليق أو مشاكل. أيضا نفس المعالج يمتلك وحدة معالجة عصبية نيورال إنجن اللي حتعطي أداء أقوى بمرتين في إمكانيات تعلم الآلة، وحتى في الواقع المعزز AR المعالج حيقدم إمكانيات عالية. الذاكرة العشوائية 4 جيجا بايت، والسعة التخزينية تتوفر بخيارين، يا 64 جيجا يا 256 جيجا بايت. في اختبار الجيك بنش 5 عطى المعالج 1594 نقطة في النواة الواحدة، و4114 نقطة في الأنوية المتعددة، وأمامكم مقارنة بينه وبين أجهزة منافسة لنفس الآيباد. تجربة لعبة PUBG قدمت أداء سلس مع رسوميات عالية. عارف مو هاللعبة اللي انتم ودكم تجربوها وتستخدموها على الآيباد، ولكن وجب الاختبار. ونفس الشيء ينطبق على لعبة Call of Duty Mobile. وعلى فكرة الآيباد متوافق مع يد التحكم الخاصة بالبلاي ستيشن 4 ويد التحكم الخاصة بالإكس بوكس 1، وأكيد حيجي الدعم ليد البلاي ستيشن 5 والإكس بوكس سيريس إكس والأجهزة الجديدة. ويعتبر شيء رائق أنكم تشبكوا نفس اليد على هالآيباد ويعطيكم إمكانية لعب أفضل. الآيباد إير يمتلك كاميرا خلفية بدقة 12 ميجا بكسل، تدعم تقنية السمارت HDR. وعموما هالكاميرا حتقدم صور جميلة بتفاصيل جيدة، وبشكل عام تؤدي الغرض سواء في الصور الثابتة أو حتى في الفيديو، لأنها قادرة على التصوير بدقة 4K و60 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية بدقة 7 ميجا بكسل، ونفس الشيء تعتبر جيدة على جهاز لوحي، وتقدم صور جميلة ومشبعة وتؤدي الغرض. وعلى فكرة هذه الكاميرا تدعم التصوير بدقة 1080p و60 إطار في الثانية، وأيضا هذه الدقة مدعومة في الفيس تايم. النظام التشغيلي هو الآيباد OS بنسخة 14، سهلة وبسيطة في الاستخدام. والشيء الرائق في هذا النظام أنه يقدم واجهة تشبه واجهة الماك من ناحية القوائم. وعلى فكرة دعم آبل لأنظمتها يعتبر شيء ممتاز، خصوصا في التحديثات الأمنية.
أيضا ما ننسى أنه أبل تقدم متجر الآب ستور اللي يقدم مكتبة تطبيقات ضخمة مع دعم كبير للمطورين. والآيباد إير يمتلك سبيكرين سماعتين بنظام الستيريو، وبعد التجربة يقدمون صوت واضح ونقي مع جودة مقبولة في صوت المضخم. أيضا الآيباد إير يمتلك ميكروفونين والمفروض يقدموا صوت جيد أثناء المكالمات وبالذات الاجتماعات كون أن التطبيقات موجودة. الحين على فكرة إذا جيتوا تختاروا بين آيباد وبين كمبيوتر، أول حاجة شوفوا التطبيقات اللي أنتم تحتاجوها، هل هي موجودة على الآيباد وتعطيكم كامل الكفاءة أو لا؟ يعني مثلا إذا عندكم جهاز كمبيوتر بنظام الويندوز، الإمكانيات اللي موجودة في الأوفيس يمكن تكون أريح في الاستخدام مع كثير من الناس، ويبي لها تعود في الاستخدام مع الآيباد، لأنه في أوامر بتختلف عليكم شوي وفي بعض الأمور بتختلف عليكم في التنقل بين التطبيقات وطريقة استخدامها. فعليكم القرار بنوعية التطبيقات اللي تحتاجوها إذا أنتم بتختاروا ما بين كمبيوتر وآيباد. أرجع لهالجهاز وأقول إنه الآيباد إير يدعم الواي فاي 6 والبلوتوث 5، وأيضا يتوفر بنسختين، الأولى واي فاي والثانية تدعم شبكات الجيل الرابع LTE، وأيضا تدعم الشريحة المدمجة الإيسم. الآيباد إير يدعم فتح القفل باستخدام البصمة المدمجة في زر القفل مسماها التاتش ID، وبعد التجربة عطت سلاسة واستجابة جيدة. البطارية تعطي 10 ساعات من الأداء أو مشاهدة المحتوى، ممكن تختلف بحسب الاستخدام وقدرة السطوع اللي انتم حاطينها في الشاشة. وبرضو الجهاز يدعم الشحن بقوة 20 واط، وبعض الاختبارات بيّنت أنه ينشحن كامل خلال 2.5 ساعات تقريبا. والصندوق يجي فيه الآيباد إير شاحن بقوة 20 واط وكيبل USB Type-C من كامل الجهتين. الآيباد إير جاب مجموعة ألوان، الفضي، الرمادي، الذهبي الوردي، الأخضر وأزرق سماوي. ومن ناحية السعر فيبدأ من 2799 ريال وقت ما سويت هذا الفيديو، قدامكم باقي العملات. طيب وش الإيجابيات؟ أكيد تصميم جديد وخفيف الوزن وجودة تصنيع عالية، وهالتصميم يمكن يكون أقرب للاحترافية من التصميم السابق اللي أقرب للقراءة. معالج A14 بايونيك يقدم كفاءة عالية في الاستخدام وحتى في البطارية. الشاشة تقدم ألوان جميلة ومشبعة، ومسألة دعم التاتش ID بالنسبة لي أفضل من خيار التعرف على الوجه على نفس الآيباد، فبالبصمة باليد على طول بسهالات كذا بدون ما ترفع الآيباد عشان تستخدم الفيس ID وتفتح الجهاز. الحين أشياء تمنيتها تكون أفضل، الاستغناء عن منفذ السماعة في جهاز لوحي بصراحة يعتبر شيء صعب نوعا ما، ولو جينا وشفنا الخط الزمني من يوم ما أصدر هذا الآيباد إلى ما سويت هذه المراجعة الكاملة، بنلاحظ أنه أبل قاعدة تدعم أكثر وأكثر سماعات لاسلكية، فواضح أنهم ما حطوا المنفذ لأنهم يحاولوا يدعموا منظومتهم. برضو السعر شوي مرتفع، وممكن بأقل من هذا السعر تشتروا جهاز لابتوب يقدم إمكانيات أفضل لكم. بحسب الاستخدام حتعرفوا النتيجة، هل هو أفضل لكم أو لا، لأنه يبيلكم تقيموا التطبيقات زي ما ذكرت قبل شوي. والآيباد منظومته وتوافقه مع الآيفون تعتبر شيء حسن، ولكن توافقه مع منظومة الأندرويد هنا عندكم صعوبات في التنقل. فتخيلوا يبغالكم تفتحوا متصفح في الآيباد مثلا وتحطوا عليه الواتساب نسخة المتصفح على أساس تنقلوا ملفات بسهولة ما بين الآيباد وبين جوال الأندرويد إذا بغيتوا السهولة القصوى زي كذا. وفي حلول أخرى، لكن يظل منظومة أبل المتكاملة أحد الخيارات فيها هي الآيباد إير. وارجع وأقول السنة هذه عندنا الآيباد بجيله الثامن، أقوى منه الآيباد إير 2020، أقوى منهم كلهم الآيباد برو 2020. وعليكم أنتوا الاختيار بين أحجام الشاشة الأفضل لكم إن توفرت، وأيضا اللون الأنسب لكم بالتأكيد، والإكسسوارات اللي تفيدكم مع الآيباد. فمو بالضرورة تجيبوا قلم وتجيبوا حافظة من نفس أبل، لا، يمكن تجيبوا الآيباد من أبل وتجيبوا بالتأكيد حافظة من أحد الشركات الأخرى واحموا استثماركم. شخصيا لما غلفت الجهاز لقيت أنه قاعد أحافظ عليه من الخدوش، ومتى ما طاح ولا شيء لا قدر الله أعرف أن أموري طيبة والجهاز بإذن الله ما حينكسر لأني حافظت على استثماري. نهاية الفيديو وكل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد، ويمديكم الحين تروحوا تطلعوا على أيضا جهاز ثاني من أبل اللي هو الماك بوك برو نسخة 13 إنش، واللي تيجي بمعالج أبل الجديد M1. أشوفكم على خير.